أهلا بكم في قناتكم المفضلة قناة إيمي وأسرار الحياة. النهاردة هنتعرف على قصة سيدة المطر بياعة الترمس وإيه حكاية الشنطة ب 300 ألف جنيه. بس قبل ما نبدأ أحب أفكركم الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو، وأهم من ده كله تفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. خرجت الحاجة نعمات لتبيع الترمس كعادتها اليومية، ويشيء السميع العليم أن تسقط عليها الأمطار بشكل مفاجئ، وترفض الحاجة نعمات أن تقوم وتنتظر في مكانها أمام الترمس لتبيعه، ليلتقط لها صورة وهي صامدة تحت الأمطار، وتكافح لبيع الترمس لتربح جنيهات قليلة تساند بها زوجها. كانت هذه الصورة التي انتشرت بسرعة سقوط المطر على وسائل التواصل الاجتماعي حتى وصلت لنيفين القباج وزيرة التضامن الاجتماعي، والتي وجهت فريق أطفال وكبار بلا مأوى بالتواصل مع السيدة التي تداول رواد التواصل الاجتماعي صورتها خلال فترة سوء الأحوال الجوية بأحد شوارع القاهرة. وتبين الفريق عقب التواصل مع السيدة أنها تدعى نعمات عبد الحميد من محافظة بني سويف، وتبلغ من العمر 63 عاما، وسبق وأن تزوجت وانفصلت منذ 45 عام تقريبا بعد أن رزقت بطفل، وهي حاليا متزوجة من ابن عمها ولم تنجب منه أي أبناء، وانتقلت معه للعيش في القاهرة منذ 25 عاما، وقام بالعمل في حراسة أحد العقارات تحت الإنشاء. وتعاني الأسرة من ظروف سيئة، وهو ما دفعها لبيع الترمس بشوارع القاهرة لسد احتياجات أسرتها من معيشة ومصاريف دواء، حيث أن الزوج يعاني من مرض الكلى، والزوجة تعاني أيضا من ضغط والسكر وضيق في التنفس. وقام الفريق بعرض إيداعها بإحدى دور الإيواء لحين تحديد احتياجاتها واستكمال ملفها من خلال إدارة الحالة بالبرنامج، ولكنها رفضت نهائيا وطلبت مكانا للإقامة بدلا من الحجرة التي تمكث بها، بالإضافة إلى مشروع أو معاش مع توفير الأدوية التي تحصل عليها. وتم إفادة السيدة الشهيرة بسيدة المطر أنه سوف يتم تحويل الملف الطبي لوزارة الصحة، وبخصوص المعاش سوف يتم بحث الأمر من جانب الوزارة. وقد وجهت نيفين القباج وزيرة التضامن الاجتماعي بالتنسيق مع محافظة الجيزة لتوفير وحدة سكنية إيجار جديد للأسرة، وتقديم مساعدات عاجلة للسيدة وأسرتها لمواجهة أعباء المعيشة. فما علق عليه زوج السيدة نعمات أن تداول صورة زوجته أغضبه رغم تعثر ظروفه المالية، مشيرا إلى أنه لم يجبرها على العمل، وخاصة أنه صعيدي من إحدى نجوع سوهاج ويصعب عليه أن يراها في هذا الوضع. كما قال: أنا لو شفت اللي صورها هضربه. وتابع علي: لو كنت شفته فعلا بجد كنت هضربه ضرب جامد. كما علقت الفنانة ياسمين صبري على الصورة المتداولة المقارنة بينها وهي تجلس في طائرة خاصة وبجوارها مقعد يحمل شنطة باهظة الثمن تتعدى 300 ألف جنيه، وبين صورة سيدة المطر التي كانت تجلس تبيع الترمس تحت المطر. ونشرت ياسمين صبري صورة لسيدة المطر وذلك عبر حسابها الشخصية على موقع التدوينات القصيرة تويتر. وعلقت ياسمين صبري على الصورة قائلة: أنا دايما بحاول أشوف الجزء الإيجابي في كل سوء تفاهم. أنا سعيدة إني تعرفت على الحاجة نعمات عبد الحميد سيدة المطر من السوشيال ميديا، وتواصلت مع الحاجة نعمات والحاج علي زوجها. وأضافت: يشرفني أن ألبي كل طلبات الحاجة نعمات وأسرتها، كل حاجة وحشة بيطلع منها حاجة حلوة. وبالفعل تواصلت ياسمين صبري مع الحاجة نعمات، وقد ذهبت إليها الحاجة نعمات هي وزوجها علي. وقد نشرت ياسمين صبري على حسابها الشخصي: الحاجة نعمات نورتني النهاردة في البيت، شربنا الشاي مع بعض واتكلمنا في حاجات كتير، وهي فعلا إنسانة صبورة ومكافحة، وربنا يديها طولة العمر والصحة. كمان أعلنت صيدليات العزبي تكفلها بعلاج السيدة نعمات والمعروفة إعلاميا بسيدة المطر. كما قال الدكتور أحمد السادات نائب الرئيس التنفيذي لصيدلية العزبي إن الشركة سوف تتكفل بتوفير أدوية السيدة نعمات من جهاز تنفسي وأدوية ضغط وأدوية سكر. ودي كانت قصة الحاجة نعمات الشهيرة بسيدة المطر كاملة. وأحب أذكركم فضلا وليس أمرا وضع لايك للفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.